de la première partie. غادي تكون محسوبه بزاف باسكو ضيعنا فيها الوقت. داكوغ هو غير تسجل كوميم غير باس انجستري يعني انا ناخذوه حتى هو نكملو sur l'exercice. D'accord, donc nouvel enregistrement. Voilà. Ok. Ok, nouvel enregistrement ici. Le fichier déjà je l'ai envoyé et on a d'abord la première partie de la phase 1. كنا كرينا لا طابل فيليير ولا طابل موديول ولكن ما درناش كلي طرونجر. كنت في صدد انني ندير كلي طرونجر. اوكي عاد نقدر نعمر هاد اليز هاد الموديول. داكوغ شفنا الفيشي مش مشكل. نوفال روكيت كنديرو alter تيبل موديول add constraint. هاد الكود يصلح حتى الا بغيتي دير يونيك كونستانت يونيك لا كونستانت بريميريكي ما تقدرش ديرها الا ما درتش نوت نول في الاول. واضحه؟ لما دير ربما تكونوا تحطوا فيها شي مره. باردون الا ما درتيش نوت نول في الشون افون دو لك في الاول فاش كريتي التيبل خصك دير حداه نوت نول مكتوبه كانت. سينون ما غاديش يبغي كري بريمير حيت كري بريمير ما تكرياش على كولون اللي كتقبل لي فالور نول. اوكي primary كي ومثل لو نون مثلا نيميرو في هذه الحاله باش تكري نيميري il est déjà درناه نعطيو دونك نديرو كلي طرونجير فورين كي. دونك قلنا نيميرو الشون اللي كاين في الموديول اللي غادي يلعب دور ديال فورين كي سميتو نيميرو فيليير. هذا ايكولون دونك هذا اوكي باش ما نعطوش سميتو. اوكي دونك نيميرو دو فيليير foreign key references oui c'est ça references la table filière numéro. D'accord, donc il a qu'un syntaxe. ok d'accord numéro اللي كاين في الفيليير تقدروا تزيدوا عليها هنايا عرفوش وصافي كاينه on delete cascade on update cascade. Vous savez c'est quoi ça? Oui, on delete cascade, vous savez c'est quoi là-dedans? Oui, non, vous savez pas? Ok, donc si vous supprimez une filière اللي كاينه déjà في الموديل ما غاديش تسيبريمو. ولكن الا درتي مثلا خليتي غير هذه اون ديليت كاسكاد اش غيوقع؟ اشاك سيبريسيون دو لا فيليير يتبعوها كاع لي موديل اوتوماتيكمون. غادي يكون لك كاسكاد سي يدير ليا دونك دي كاسكاد دي شلالات ديال السيبريسيون. الا سيبريمينا فيليير يسيبريمي بليزيور سيبريسيون متتابعين. اوكي وكاين عندي عاود نو اكشن. إلا وقع سيبريسيون ما دير والو ما يوقع والو يعني يدير نول في بلاصة الموديل يسي. إلا تسيبريمات الفيليير يخلي غير هادي نول يخلي المعلومات يدير نول. كاينه نو اكشن وحتى في ابديت كاينه كاسكاد وكاينه نو اكشن نفس المشكل. ابديت ما معناه جينا للفيليير وبغينا نبدلو النمره مثلا كانت نمره 1 بغينا نردوها 10 وهي كاينه هنايا كاينه في الموديل مثلا ne sera pas accepté. انت عندك فيليير هنا 10 ماشي موديل 1 سي با مثلا لادو مثلا نامبورت كوا. دونك مثلا هاد النمره 10 بون كانت هنا 1 جيت هنايا بغيت نبدل هذه لواحد ل 10 يقول لك لا خصك تحيدها من هنا باش هاد. الا درتي اون دي ابديت كاسكاد غادي يقوم بالمهمه ديال الموديفيكاسيون. داكوغ فين ما تموديفي الفيليير يتموديفيو كاع لي فيليير ديال الموديل. اسكو سي اوكي هادي؟
الحاله العاديه هو ما تدخلش كيولي عادي ممنوع تسوبريمي الفيليال الا كانت عندها المرجع في موديول يعني سينو الفيليال اللي ما عندها حتى شي موديول تقدر تسوبريمها هذه الحاله العاديه اسكو سي اوكي وي مسيو. داكوغ دونك فيليير عندها نيميرو on va exécuter هذه نشوفوا دونك الموديول خاوي انا خصني نمسح حتى هاد لا لين باش ما تبروفوكي لي شي مشكل ولا كان كاينه الفيليير ولا كنا ندير نامبورت كوا نخرج عاود سيبريمي ديليت اشرب وسيليكسيوني لا لين en bleu et supprimer sinon faites suppression بالكود d'accord sélectionnons ça يمكن فيه ايرور قال لك syntax error approche filière شو الموديول سميناها نيميرو فيليير فورينكي alors هنا السانتاكس واقيلا غلطه ربما خصني ندير هنا الاكواس حيت هاد السانتاكس دي من استعمال كونسترانت كتختلف على من تكون في وسط لاطاب مزيان صافي دونك ريكتيفي من دير كرييت تيبل دير مثلا نيميرو فيليير انت فورين كي ريفيرنسز ولكن من تكون برا توفا كونسون هذه غتكون فورين كي و ريفيرنس باش نتاكدوا درك بان بصح راه خدام باش غنتاكدوا وي نحاولوا ندخلوا شي فيليير ما كايناش اوكي دونك نشوفوا هنايا لي فيليير اللي عندي غير 3 نمشي هنا ندير مثلا راسي بحال نعمرو سي لوكازيون ولا خصني نعمرو لوريونتي اوبجي كيقراو لا فيليير تي دي باردون نيميرو ديال الفيليير تي دي اسمه هي واحد انا غادي ندير هنا مثلا 10 باغي نبروفوكي ليرور هو يقول لي بان العشرة نيكزيست با دونك لا ماس اورير مثلا جو في ميتر حنا عندنا واحد لا كيسيون ديجا غادي يقول لك ما بين 15 و 120 ندير هنا 50 مثلا بغي ندوز ندخل لا دوزيام لين على قال لي كاين واحد الكونفلي سي برودوي دون لا باز دوني alors هنا ميساج ديال l'instruction insert en conflit avec les constants foreign مزيان يعني هذه insert into module ولكن تلونسات واحد الكونترانت فورين كي اللي دارت له بلوكاج بحال لي تريجر قامت المهمه ديالتي دارت له رول باك انيلات لانسيرسيون لا كوز بان هاد لا فالور 10 ما كايناش في لا ليست ديال لي نيميرو اذا سا مارش اسكو سي اوكي باغ دابا هنا بغينا نصحوا الخطا نديرو واحد دونك سي تي دي اي مزيان دونك فاش غنبغي نكليكي دوزيام لين باش نانسير دوزيام لين غادي توقع انسيرت انتو موديول سا مارش دونك ما صافي يعني هنا ما قاليش اير باسكو كاينه الان دوزيام موديول مثلا جو ميت هنا مثلا اي اس بي دوت نت شي موديول سميتو اي اس بي نت ولا ويب كوتي سيرفر سي لا فيليير 1 توجور ماس اورير 100 وبركه صافي اصلا غادي الفيليير غادي راهو واجدين اصلا حنا عندنا واحد كيسيون ديال اجوتي فيليير خليو من اجوتي رياليزي انترفاس باش اجوتي فيليير ورياليزي واحد لانترفاس باش اجوتي في لاطاب موديل دونك خليو دونك اسكو سي اوكي نو دونك السؤال الاول يلاه دار دروك لو سكريبت بون يا با دو سكريبت كاين حتى سكريبت صوف هذا تقدر الا بغيتو ديرو سكريبت ديال الكرياسيون دونك هنا بوفي جينيري تاخذ الكود ديال كرييت تيبل ولا دابتي تجيبو لي ولا تاخذ هذا راه خدام بحال هذا راه خدام هنايا دونك كرياسيون دو لا تابل بي كرياسيون دو لا تابل موديول ولكن نديرو الكود ديالكم حسن نتوما يعني ديجا تعرفوا تكريو لي طابع هذا الكود حيت الكود جينيري من سكيل سيرفر كاين لو دوزيام طابل عاد زدنا الفورين كي ديالنا هنا داكوغ سينو بوي ادابتي بالنسبه هاد دابا هنايا هاد لي كروشي هنايا هادو راهي فاكولتاتيف تقدر ما ديرهمش داكوغ تحيدهم ماشي فاكولتاتيف بارون لا كيداروا في الاسماء الطويله سورتو ملي يكون شي اسم فيه اسباس ولا تبغي افيشيه ولا تستعمل لو نون دو كولون فيها اسباس كديروا لي كروشي كوم سا هنا اون بريميري اون بريمير constraint foreign key بون تقدر كاع ما ديرش هادي
sans utiliser constante juste هنا وفات بريميريكي. لاحظوا بان نوت نيل هنايا عاد دار ليها بريميريكي، حنا نديرو بريميريكي عاديه هنايا باش نسجلوا الكود. داكور وي عندنا هنايا كرييت تيبل موديول. داكور numéro int classe note nulle vous mettez primary key automatiquement يدار ليه note nulle زائد clé primaire le nom varchar يقبل لي فالور نيل. هذيك نيل يعني يقبل لي فالور نيل، ما كديروهاش كي راه بار ديفو يعني يبقى خاوي، حيت نوت نيل يعني خصك تذكرو. يعني جينا هنا ودرنا مثلا نوت نيل اوبليجي خصك ديرو، وإلا درتي عاود واحد لانستركسيون يونيك ماشي غير نوت نيل خص يكون ما معاودش، نخليو هنا بار ديفو. اسكو سي اوكي؟ دونك بريميري كي ديجا درتها قواس حيد فيرغول نو. دونك لا طابل a été créée, هي لا طابل varchar 50 primary key فيرغول فيه هنا primary key نول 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 هنا مسؤول int، وكان نزيدو في الاخر هاد alter table. سينو غادي تقدر تزيدها انت هنايا، هنا تقول foreign key، يعني هاد الكود اللي درنا هنا يقدر يولي هنا بالضبط في هاد البلاصه بدون ما ذكرنا نود فيليا، غادي يكون نفس القضيه. اسكو سي اوكي؟ واضح؟ Oui, monsieur. D'accord, vous pouvez tester le code. انا نعطيه لكم. هو مثلا غادي نسيليكسيونيه، ندير واحد باز دوني فيكتيف، شي باز دو كنا البارح مثلا باز سي ان مثلا، ندخلوا للسي ان مثلا باش نتيستيو في السي ان. حنا في السي ان دابا حنا في باز دوني واحده اخرى، وغادي نكريي نشوف واش كاين شي ميساجير مزيان. كاين ميساج نمشيو لي طاب هنايا هما تكريها الفيليير ها الموديل. داكوغ هاي تكريات هذا طاب الفيليير بيان سور راه خاويه دابا، حيت هادي باز دوني واحده اخرى هادي. اوكي سبوز كاين الشيما نو كاين با الشيما. داكوغ دونك جو في سوبريمي هذا، سوبريمي سي جوست باش نتيستي بان السكريبت سا مارش. اش دير لينا الي en cours. Bon. Donc ça c'est le script de création. Je vais partager ici. Voilà. Je voulais. Donc لاحظوا بان بعد داك الشيء اللي درنا قبيله هو تسجل هنايا في الحصه البارتي الاولى. هذا سكريبت دو كرياسيون كو جي كريي ماتنا. نوليو دونك الفيزيو ستوديو. On a créé un projet ASP قبيله سمينا exercice 1 base de données. OK. On photo la question à réaliser une page maître avec un style de votre choix, une template. Toutes les questions suivantes, à part question 5, vont utiliser cette page. هاد السيت ماستر غنقدروا نموديفيوها او فير ا ميزور، نديرو فيها موني مثلا السؤال الثالث والرابع والسادس والسابع نديروهم في الموني، كنخليو غير بلاصه ديال الموني، ولتحت نديرو مثلا شي كوبي رايت، والوسط اون بو فيغ الكونتوني ديال لي كيستيون. دونك هنا الباج ماستر سي با اون باج كومبليت، دونك جوست اون تومبليت. كذلك ممكن تاخذ شي تومبليت من الانترنت سي اس اس تستعملها كموديل. داكوغ مي فو سافوار شنو تاكستراكتي منها، تاخذ السي اس اس جافا سكريبت داكشي اللي فوق بودي وشي بارتي من لتحت ولا. داكوغ هنا راه عندنا ديجا لي فيشي سي اس اس نيسيسير، سينو نقدروا نزيدو. المهم انا غادي ندير عادي، ندير بحال غنديرو بلا ما نجيب تومبليت من الانترنت. ajouter nouveau élément بحال لي جو سوي دون ان اكزامان. دونك باج ماستر باج ميتر هادي اللي عنده لانستالاسيون اونغلي تكتب تكون باج ميتر. اوكي سيت 1 بوان ماستر ولا سيت 2 ولا سيت 3. ليكستونسيون ديال الفيشي سي بوان ماستر. داكوغ on a ajouté, donc c'est comme une page mais il est incomplète. خاصها واحد لا بارتي هنا، سي بارتي هنا و بارتي هنا. البارتي هنا اللي في الهيد ممكن يكون في الداخل هنا يكون سي اس اس ولا جافا سكريبت، وهنا دو لاش تي ام ال. داكوغ اسكو سي اوكي نو؟ دونك بريبارون لا بارتي اللي غتعاود في كلشي لي باج هي هذه. مثلا نديرو واحد ديف. دونك ايسي غيكون عندنا لو منيو كل مره نموديفيوه. اون كلاس
CSS مثلا C1. bon style هنا خصنا واحد par défaut parce que هاد div كتنتمي للباج ماستر، اذا خصك دير ستيل هنا سبيسيال كاباج تحت تيتل. هادو خليهم، هادو بلاس هولدر، هادو هو لي زوندروا ا موديفي. يعني مثلا في لاباج اللي غادي تايريتي من باج ماستر هنا تزيد السي اس اس ديالها اولا تزيد لاش تي ام ال. هنا هذا الكود كي سورا ماشي ايريتي، يعني لاجو ولا الموديفيكاسيون، الكود اللي غيتزاد لاش تي ام ال. دونك هنا ستيل je vais mettre point C1, واحد border radius 25 pixels, sur une bordure دير كان encadrer le header border 1 pixel solid red, et on va mettre maintenant width 80%. la marge هامش على اليمين وعلى اليسار يكون بحال بحال. margin donc عندي ça commence de top. donc top غنقولوا مثلا 5 بيكسل، لتحت والفوق 5 بيكسل، اليمين واليسار اوتوماتيك يحسب هو شحال يخلي على اليمين على اليسار. داكور. un background mettre background avec un linéaire gradient les couleurs. Vous vous rappelez de linéaire gradient? Oui. Je ne m'appelle pas exactement les couleurs. Ça donne بحال هذا كيكون ان كولور ديغرادي. بون تعطي نسبة مئوية بحال هادي مزيان. يعني هنا تعطي مثلا شحال تو ليفت، اتجاه تو ليفت وتحدد. دونك هنا مثلا هنا جو في ميتر تو ليفت من اتجاه اليسار، ونجيو نديرو دي كولور مثلا بينك مثلا 30% من الطول ديال هاد الفيديت، اي مثلا بلو مثلا حتى هي 30%. باردون اسباس شحال تاخد 30% 5 فيرغول. نكملوها بالخضر، شويه ديال الخضر. شحال 30 30 40 بقات 40. نديرو مثلا 40 40 ça reste 20. il faut l'exécuter في النافيغاتور. possible ان في الديزاين ما يطبقوش تاع ديجا بوردر راديوس ما بانش هنا باسكو النافيغاتور ولا الديزاين الي ريكوني كو الخصائص القدام ديال السي اس اس. بون هنا غادي يكون عندنا المنيو ديال البلاصه ديالو. ممكن يكون عندي هنا شي لوغو. ici مثلا je vais insérer bon فوق هنا مثلا insérer un logo pour faire faut insérer من هنا لي تقدر تانسيري لي كومبوزون اللي كيتعاودوا. كذلك الا عندك مثلا اللوغين، مثلا اللوغين داك سميتو داك مود باس، كنا نطلبوا اللوغين مود باس ممكن نديرو هنايا يبقى دائما هنا ولا على اليمين كاع لي باج اللي غادي يجي. غنديرو اللوغو دابا. اللوغو نديرو بإون ايماج، ان بوطون ايماج ولا اون ايماج. D'accord, je vais glisser à côté de div ici et هنا غنحتاجو شي دوسي نديرو فيه les images que je vais créer. ajouter folder, ajouter nouveau dossier. يا راه كملنا السيت ماستر، بغينا نديرو شويه ديزاين مي هو راه هذا كافي، هذا كافي هادشي اللي درت ونبدا نخدم. داكور نديرو نوفو دوسيي ايماج، téléchargeons شي لوغو. دونك لو لوغو سا سفابريك سا سباي، تخلص باش تباي دي لوغو. Il y a des logos qui sont gratuits là، mais مثلا بحال اللوغو ديال يوتيوب ولا مثلا اوكي ولا اوتر. ناخذ مثلا اللوغو ديال لوفيس مثلا لوفيس تي باسكو سي. دونك مثلا je vais prendre celui-là. دونك هنا اتونسيون ليماج ما مقطعاش مزيان هنايا كاين دي بلون. il est possible تكون ايماج جوست لو سيركل فيها غير لو سيركل، ولا خصك تخدم عليها بفوتوشوب انسي سويت. ناخذوا هذه ماشي مشكل. شحال لاطاي ديالها 200 صافي لافير. اوبن. دونك سيف ايماج از لوغو او بي بي تي نديرو في البيرو. نحطو الدوكيمون بعدا
شي بان لنا هنايا نمشيو للدوكيمون. داكوغ فين هو ها اللوغو ديالو بي تي نديرو لو كوبيي سيت ان فيشي بوان بي ان جي نمشيو لعند الدوسي ايماج ديالنا هو ونديرو لو كولي داخل الدوسي هو تكول هنا اوكي كيفاش ندير شي فيشي ديال سنابياب ماشي مشكل فوالا هادي هي لا فوتو ديالنا دونك غادي نمشيو دروك لهاديك نافيغيت نمشيو باردون الكومبوزون ايماج 1 ولا دير ايماج سورس هي تقدر تجي هنا وتقول ايماج سورس هذا اصلا ممكن تكتبيه بلا تايم من تشوف لا باليز اي اس بي صافي ديك غادي يكري واحد لوبجي بعدا في السي شارب سيتادير ملي نمشي للسي شارب كلاس ماستر حتى هي راه عندها الكلاس سي شارب ديالها حكا هضرنا عليها سيت ماستر 1 الكلاس سي شارب ديالها اللي كليكيتي هنا اوتوماتيكمون يديك هنايا الكود يعني هذا الكود حتى هو غادي يتورث من في لي باج سويفونت دونك هنايا ملي كنخدموا بان كومبوزون اي اس بي كيكون عندك اون فاريابل ايماج اللي ممكن تحكم في السورس ديالها ايماج 1 مثلا بغيت تبدل لادريس نافيغيت يو ار ال ايماج يو ار ال هي عندنا هي لادريس هي الشومان ديال التصوير الا بغينا نبدلوه في الوقيته ديال ليكزيكسيون ولكن الا درنا هنا ايماج سورس غادي تبقى فيكس واش واضح الا درنا هنايا مثلا درنا مثلا غير عاديه هذه ما عندناش كنديروا نبدلوها باستعمال الكود سي شارب واش واضح هي سا مارش سيليكسيوني السورس هذه غالبا غادي يدخل لنا للدوسي ديال البروجي ايماج هذه اوكي صافي vous fermez vous pouvez mettre d'autres propriétés d'accord هي ليماج عندي باستعمال لاش تي ام ال حنا بغينا بهذه غنمشي هنايا propriété هنا on cherche une propriété qui s'appelle image URL هي هذه ونجي هنا نختار ليماج الدوسي اللي صاوبنا درنا فيه التصويره هو سي لا ميم شوز سوف هذا بروغرامابل اون سي شارب هذا عندك الجافا سكريبت ممكن تاكسيدي ليه بجافا سكريبت هنايا ولكن في كوتي السي شارب ما عندكش ليه لا مان واضحه الفكره ولا لا علاش في مزيان بالسي شارب ربما ديك التصويره تجي من السميه ديالها من لا باز دوني باش نختاروا كل مره اللوغو اللي يطلع ولا بور انستون هذا ماشي مشكل نخليو هاد ليماج نبو lui mettre comme ça بالنسبه CSS on peut la faire glisser glissement gauche نقدروا نديروا ليها ان glissement float باش هاد باش تبعها هاد دي ici باسكو سينو هنايا ما عنديش تقدر تحطها بالضبط هاد البلاصه هنا صافي الا درناها في شي كومبوزون اخر المهم ما عليناش نخليوها هكا دونك عندي هنايا هنا غيكون المنيو لي باج نديرو واحد المثال هنايا دو كوا جو على ما راني باغي نهضر مثلا نديرو شي لين كلكو لينس اللين تقدر ديرهم نتاما بالبروغراماسيون اولا افيك ا اشريف عاديه ممكن ا اشريف ولا تكتبها مانيوالمون دونك جو ميت انا بروغرامابل مثلا هايبرلينك هايبرلينك ما غاديش يبان ليا حتى تحدد له لو شومان دونك مثلا هذا نقولوا ليان فيغ مثلا فيغ جوجل نخليه بحال هكا نمشيو نافيغيت يو ار ال ça c'est un lien hyperlink parle de ça propriété navigate URL شي ليماج ممكن نديرو ايماج ليان ولكن بغيت نافيغيت فوالا فين نمشيو باش تكليكي دونك هنايا الا درنا باج عاديه مثلا يمشي للكونتاكت غادي يمشي يدينا للسيت كامل باج sinon vous pouvez mettre toute l'adresse de Google ici مثلا l'adresse هذه نديرها هنا داكوغ بلس داكوغ فوالا وهنا نقدر نخلي ام تي اسباس ونزيد اللين الثاني اي انسي سويت لي ليان غادي يكونوا هما لي كيسيون سويفونت لا كيسيون كوا بون لي كيسيون غير لي باج 3 4 6 5 حيت 5 ماشي باج هادو 6 كومبوزون اوكي donc هنا غادي يكون tout le code que vous allez ajouter donc la zone modifiable تقدر الا بغيت هاد لا زون موديفيابل ديكاليها شويه ديرها في شي ديف مثلا il est déjà في ديف وهاد الديف
تستيليزيها باش تكون على اليمين ما تاخذش كاع ليكرون كله. مثلا نديرو لا كلاس سي 2 نمشيو هنا للسي اس اس بوان سي 2. on peut faire مثلا encadrer مثلا كما درت الاولى بوردر مثلا 2 بيكسل سوليد مثلا بلو. نخليو واحد الهامش على اليسار مارجين ليفت مثلا ديال 10% ولا 100 بيكسل فيكس با فيكس. D'accord, voilà. Et width مثلا 80%. حتى حنا نديرو الكونتوني اللي نحتاجو هنا ديال السباس. و بوفي كذلك دير هاد المارجينغ اوتو ولكن يفو اتونسيون مع دي ليفت. بون قلنا اوتو يعني خصو اوتوماتيكمون يكالكيلي سونطري. داكوغ دونك هو خلى 100 بيكسل ici du côté gauche de la fenêtre ici. D'accord, marche. هنا هذه هي البلاصه ديال لا زون موديفي. ما غاديش تبان في هذه الكلمه هنا. المهم هذه اللي غادي زون موديفي. علاش؟ حيت هذا لا باليز اي اس بي كونتنت بلاس هولدر اللي عندها الاي دي بلاس هولدر. ممكن نديرو باج جديده كيمشي كيقول غادي ندير الكونتوني ديال باج جديده في الاي دي بلاس اي دي اللي عندها الاي دي كونتنت بلاس هولدر. حطو في هذه البلاصه. نمشيو لديزاين ثاني. نزيدو نقدروا نزيدو شي حاجه اون با اللي غادي تبقى تعاود في الباج كاملين. هنا مثلا جو بو ميتر شي لوغو ديال كوبي رايت ولا انسي سويت. مثلا نديرو واحد ديف سي كلاس سي 3. نديرو هنا مثلا اروباس كوبي كي فو دير كوبي رايت. مثلا كوبي رايت دو استا اوفشور. داكوغ وجدو. داكوغ فوالا اروباس كوبي لا هذا ماشي هادي. خاصنا نديرو اند كوبي اونتيتي. هادو الحروف سامبول لي سامبول فوالا باش يطلع لك يعني سي اونتر بارونتيز الكاركتير سبيسيال الرمز ديالو هو هذا. كاينين بزاف تقدر ديري اند كوم سا وما عطاناش مساعده ولكن لي زي الكود كيعطيك كاع هادو اللي ممكن ديرو مثلا سي جو مابيل بيان هادي لو شابو جو بونس لا لو اكسون. داكوغ المهم حنا نديرو دابا كوبي سي 3. on veut le centrer. هنا بور سونطري لا مارج الفوق والتحت يخلي مثلا غير شويه بيكسل ولكن على اليمين اليسار دير اوطو. اللي خاصك تخلي الويديت ديرو صغير باش يبقى ليه المسافه على اليمين على اليسار. الويديت نقولوا له هنايا الويديت ما تفوتش لينا النص ديال ليكرون. داكوغ فوالا هو يحسب شحال مارج رايت مارج ليفت. هي هادي باش كنديرو هاد اوطو ايسي. داكوغ ولكن الا قلتي لي 100% ما كاين فين غادي يلعب ديك اليمين واليسار. من الفوق والتحت هي 5 بيكسل اللي ماشي مشكل. يبعد شويه ب 5 بيكسل على هاد الديف اللي فوق اللي في وسط هاد كونت بلاس هولدر وعلى لو با دو لا باج. اسكو سي اوكي هنا؟ علاش خلينا حكا فراغ على اليسار هنا؟ سي بوسيبل انك دير واحد الديف ربما تقسم ليكرون على بليزيور ديف ودير واحد الموني هنا. يكون عندك الموني الفوق الموني اليسار اي انسي دو سويت. اسكو سي اوكي؟ او بيان ممكن هاد باش في الكونتاكت بلاس هولدر يجي تحت هذه مباشره. نقدروا نعطيو ليها ستيل مشابه بلاصه ديك شنو ديك مارجين بلاش. نقدروا نعطيو لها بحال هاد مارجين اوتو يكالكيلي هو ويسونطري سي 2. فوالا صافي اوكي هنا. داكوغ دونك يلا دابا جاوبنا على كيستيون ولكن طولنا فيها. هي ماشي ضروري دير هادشي الا كان الوقت مكاينش كدير يلاه مثلا بلاص دو منيو وخلي هاد بار ديفو كيعطيك هاد لا زون موديفيابل. غادي نتوشي با نخليها صافي. الا بغيت تزيد شي زون اخرى موديفيابل مثلا حنا ربما نقدروا نبغيو نموديفي شي بارتي اخرى. في هاد الحاله خصك تجليسي واحد لي كومبونون يشبه لهذا. تلقى هنايا كونتنت بلاس هولدر واحد اخر. كونتنت بلاس هولدر غيكون شي واحد اخر هنا نفس السميه باش تزيدو ولا تكتبوا باليز. يمكن
نكتبوه نجي هنايا وندير واحد جديد نبدل ليه غير الاي دي. داكوغ واضح الفكره ولا لا؟ مثلا ربما باغي دير واحد لازون يمكنك باش تموديفي حتى لتحت هنا. دونك شحال عنده هذا عنده واحد جوج سي بيان سي تري بيان دو زون هادي الزون جوج كتولي حتى هادي صالحه للموديفيكاسيون يعني يقدر يبدل هنا ويبدل هنا. سي اوكي اسكو سي اوكي. عاد كاين هذاك الاولاني اللي الا بغى يبدل في السي اس. حنا غنشوفوا في لاباج ملي غادي نورثو من هذا ايريتيو من لاباج ماستر نشوفوا لي بارتي كي با سو ريبيت. كاين ثاني بالنسبه للسيت ماستر كاين لي كوتي سي شارب كليكي نمشي للباج لود سيت 1 هادي وحده اخرى لي سيت ماستر وحده اخرى تقدر دير بليزيور تومبليت نمشي لسيت 1 ديزاين نمشي للباج لود اي كود درتو هنا غادي يكون معروف في لاباج سويفونت. واضح الفكره؟ مثلا درنا ريسبونس بوان ريديريكت باغ اكزومبل جيتي هنا درتي باردون كونترول زد درتي مثلا شي باس سميتها تيست بوان اس فيكس. هادي شنو كدير ديالك كدير اعاده توجيه. دونك سيت ماستر بيان سور ما كتيكزيكوتاش في النافيغاتور نيشن. غادي اي باج غادي تكرييها غادي تجمع الكود ديال سي شارب وديال اش تي ام ال وتجينيري باج جديده. الوغ ديما غادي تبقى تبدا بهادي وتلاحظوا بان كاع لي باج اللي يستعملوا سيت ماستر غادي يتوجهوا لسيت تيست بوان اس بي. كذلك ممكن نستوكي شي فاريابل هكا عشوائيا عندي مثلا نسميها مثلا y 1 ندير فيها مثلا شي رقم مثلا شي كود سري رقم سري بحال هكا. دونك كاع لي باج اللي غادي يورثوا من سيت ماستر ممكن يقراو هاد y 1 ويستعملوها باسكو درتيها الكود جلوبال. اسكو سي اوكي. كذلك سيت ماستر ممكن كودي ماشي غير كان ممكن نجليسي مثلا شي بوطون يسي بحال مثلا ليك ديكونيكتي تقدر تكون في كاع لي باج ياك ممكن يكونوا كاع لي باج فيهم ديكونيكتي سي تو فاش يكونوا دي باج سيكوريزي. مثلا ديكونيكتي باش اوليو باش نبقى كل باج ندير فيها ديكونيكتي غادي نديرها في مره واحده نديرها في المنيو هنا يبقى لي هنا ديكونيكتي كليكي دو فوا. دونك هنا كدير الكود ديالك اللي على اساس راه غادي يخدم. دونك ريسبونس بوان مثلا بحال السيسيون اللي درنا البارح ديال الكود ديال با الكود كان عندنا سي با كود كليون ولا نيميرو كدير نيل ودير واحد ريسبونس ريديريكت باش الكود ما نبقاش نعاودو بليزيور فوا. دونك هادي غتكون غير لاباج اندكس ولا لاباج لوغين غالبا بوان اس بي اكس. الا كليك على ديكونيكتي خليوها كوم سا با غاف ما محتاج ما كاينش سؤال على هذه ولكن غير هو راه ممكن نكودي ممكن ندير دروب داون ليست دير جريد ولكن خارج هاد لا زون اللي بالبلو وهاد لا زون هذه حتى هي خارج يعني هذا الشيء اللي غادي يتعاود في لي باس سويفونت. الباقي انت كتحدد تزيدو هنا. نمشيو نديرو السؤال اللي مورا باش نشوفو الاستعمال ديال باج ماستر ريالمون شنو غادي يوقع. بغينا نديرو واحد الفورميلير في اجوتي فيليير يعني غيكون فيه النمره و لو نو ياك. اسكو مونطوندي وي Oui, monsieur. داكوغ اوكي. دونك نستعملوا هاد الباج ماستر باش نيكزيكوتيها حتى هكا ما غاديش نيكزيكوتي. فرضا شي واحد دار ايرور بغا اكزيكوتي ما غادي يعطيه والو غادي يمشي نيشان لوكال هوست الا كان شي باليز غاسين اندكس بوان اس بي مي هادي ما غاديش تيكزيكوتيها باسكو سي با باج كومبليت. داكوغ خصنا نستعملوها باش هذا ديالك سي كوم لي كونترول يوتيليزاتور ولكن هادي في الديزاين كنت ديزاين و فيها تيب كود اوسي. شوف لاباج اللي مشى لينا لوكال هوست لو بون وهنا ما دارش حتى شي صفحه اخرى. غالبا ملي كتكون بحال هكا الا كانت شي باج واجده في البروجي سميتها اندكس غيمشي ليها نيشان سينو الا ما كايناش غيبغى غيان افيش. دونك مشى لينا الاندكس جو بونس مشى لشي باج ديفولت وقيلا.
بار ديفو كاينه في البروجي يمكن مشى لهاد الفولد مشى لهاد لاباج هادي تقدر تكون مريقله في ستارت اب ولا بون هي بحال دار الاندكس ici c'est comme si je fais index.icepeaks bon la ressource ما كايناش d'habitude في السيت ويب لاباج راسين كتكون اندكس de toute façon هو راه عرف مشى يقلب على الباج سوليسيون قلب على الحل لكن المهم حنا المهم ما تيكزيكوتاتش السيت ماستر اذا خصني ندير باج اخرى وهي غتكون هي السؤال 3 وفي نفس الوقت غنستعملوا سيت ماستر نشوفوا دابا بغينا نستعملوا سيت ماستر مثلا نخليو هذه نمشيو نكريو باج ويب فورم ماتنون اجوتي نوفو اليمون ويب فورم لكن ماشي ويب فورم يعني هكا تكو ويب فورم افيك باج ماتر باستعمال ان باج ماتر داكوغ وهذا غادي يكون هو اجوتي فيليير او لا غادي نسميوه باسم ديال لا كيسيون 2 كيسيون 2 بوين اسبيكس اوكي لا كيسيون 2 لا 3 اوكي اجوتي هنا غادي يقول لك اش من سيت ماستر البروجي فاش كنكريو في الاول ديجا هو صاوب واحد حنا بغينا ديالنا هذا اللي خدامين به سيت 1 ايش في اوكي كنلاحظوا يا با داش تي ام ال كاين لا بودي ماشي بحال سيت ماستر في الديزاين كان فيها لاش تي ام ال الهيد وانسي سويت الكود ديالنا هنا ما عطانا والو عطانا غير دي زون الكود اللي غادي يكون في لا بارتي 1 الكود الاول الكود الثاني والكود الثالث الكود اللي غيكون في لا بارتي 1 كيصادف انه في الهيد يعني غالبا غادي تكون شي حاجه هنا لينك ولا سكريبت اوكي داكوغ ما غاديش يكون شي غران شوز هنايا شوف الا بغيت تموديفي دير سي اس اس هنا هاد لا زون الثانيه داكوغ وهذه لا زون الثالثه وهنا الى امبورتي غادي امبورتي هو لي فيشي سيت ان ماستر وامبورتي حتى الكود سي شارب ديالو انديريكتومون داكوغ دونك نمشيو نشوفو الديزاين دونك كنلاحظوا الديزاين درك الي كوريكت هنا ممنوع تموديفي لاحظوا لا سوري الي اون روج ايسي بهذيك ما تقدرش تبدل هنا لحقاش هذه تنتمي لا زون الاخرى هنا تقدر تبدل ماشي مشكل هنا ما تقدرش تبدل شنو عندك الحق تبدل هاد لي دو زون اللي اقترحتي بانه يكونوا زون موديفيابل دونك هنا مثلا غادي ندير هنايا ici on va faire la question 3 وهنا كذلك الهيدر او الفوتر de la question 3 d'accord donc la question 3 ils disent juste بغينا un formulaire نوجدوه دونك نديروا واحد لابيل ici دونك لاحظوا اللابيل ما نقدرش نجليسيه برا جوست في هاد لا زون دو تكست باش ناجوتي d'accord ok un autre label une autre zone de texte كنوجدوا الفورميلير من بعد عاد نديروا الكود شنو عندي ثاني بوطون هذا البوطون غيكون هو البوطون اجوتي نديروا له التكست هنايا سميه اجوتي فيليير ممكن نديروا ليه الديزاين الا كان عندنا دي كلاس واجدين هنا ملي كندير كلاس كيعطوني الكلاس اللي كاينين في الباج ماستر دونك هنا ما عندنا ما نديروا بهم بور لانستون سي 1 سي 2 سي 3 خاصك دير كلاس خاصه بالبوطون داكوغ نقدروا نديروا واحد القضيه بالنسبه للديزاين المهم نخليو هذه هنا اللابيل غيكون هو النيميرو لا فيليير فيها غير دو كولون ما فيهاش كون شوز دو كولون وما دايرينش هنا لي كونترول فاليداتور ممكن نديروهم نخليهم حتى للكيسيون سيفونت هنا يدخل لو نون دو لا فيليير le nom de la filière ici ممكن نزيدو هنا عنوان في السورس نديرو مثلا واحد h1 ici ولا نقدروا نديرو فايل تسات كاع المهم نقدروا نديرو فايل تسات حيت هذا الكود هذا كامل غيتكوبيا فين غادي يمشي لهاد لا زون اللي عندها كونتنت بلاس هولدر 1 فين كاينه هي هذه غادي يجي هنا بالضبط في هاد البلاصه هي في هاد البلاصه وهذه كتصادف بان كاينه في الفورميلير او في الفورميلير اللي عنده فورميلير اذا ما كنعاودوش نهضروا على فورميلير سي ديجا كاين الفورميلير
نقول هنا الديزاين دونك نديرو فايل سيت 60 مزيان نديرو هنايا نديرو فايل سيت لا باليس فايل سيت ديال لاش تي ام ال باردون فايل سيت اوكي وكاين العنوان ليجوند دونك ليجوند غنديرو اجوتي فيليير والكود الباقي غيجي هنايا داكا الكود هذا كامل اللي درنا درك حيدو من هنا ونديرو هنا اوكي regardons le design voilà donc il est déjà encadré par le file set ici il y a les jambes ici ajouter filière les jambes ماشي كلماتنا les jambes voilà est-ce que c'est ok ودرك هنا الا كليكينا دو فوا ici يعطيني باج لود ديال لا كيسيون 3 اللي الكود اللي غادي يدار هنا غيتزاد عليه قبل ما يتيكزيكوتا غيتيكزيكوتا بعدا الكود ديال باج لود ديال سيت ماستر يعني الا زدنا هنا مثلا درنا مثلا انت اي ايكال 10 مثلا غادي دار انت ايكال 10 ويتزاد عليها هادشي مثلا الا قلنا انت جي ايكال 10 يوليو جوج عندك جوج انديريكتوم المهم خصهم يكونوا فاريابل جلوبال باش يبقى عندك لا فالور ديالها اوكي نوليو هنا كيستيون نمشيو دابا للبوطون اجوت ولا قبل حنا نديرو بعدا نسينا هاد الفوتر هنا الفوتر ديال لا كيستيون طرواك نقدر نزيد شي حاجه هنايا سي با ان فوتو ايماج دونك كتانديكي نتا راك في لاجو نحتاجو اون ايماج باش نديرو هنا نافيغيت يو ار ال مثلا ناخدو شي لوغو ديال اد مثلا اللوغو دو اد باغ اكزومبل هذا ونقدروا نديروه في البوطون ايماج كذلك انا سي فولي سا سيتي غروند ايماج الصراحه لا طاي كبيره بزاف ممكن تحدد لا طاي مينيموم موين ديال ايكون مثلا تكون هادو خصهم يتفابريكاو سبيسيالمون سينو ما لقيناش شي حاجه مناسبه هذا ناخذ هذا دونك سيف از ديال لابلي فوتو اد سيت اون ايكون اتونسيون ميمكنناش نستعملها جو بونس هنا غادي نشوف تسمى باش تعطينا داكشي المنتظر الفورما ديالها زعما امبورتيها بعدا ايماج نزيدها هنايا دونك خصني نزيدها الا خصني نكوبيها بعدا درناها اكتواليزي 5 عطاتنا على شكل هاد اد فتحنا بالبانت كيعرف هاد الفورما دونك ايفيتون كاع حنا هاد الفورما هذا اللي نون ريكوني غادي نديرو ان فورمات بي ان جي اي دو تاي بوتيت moyenne, petite, ok. Voilà, bon, c'est un grand terme. PNG, alors, on dit comme ça. D'accord, donc je sauvegarde dans l'image, je mets maintenant add one, document, voilà. Actualiser, on voit, de le copie sur Visual Studio, on a une zone des images, coller, on add 1, j'ai l'image, on veut la propriété, navigate URL, image, voilà. Bien sûr, vous pouvez spécifier CSS 8. C'est juste que il faut que modifier. هاد plus ممكن يكون في بوطون ايماج هنا ثاني هذا البوطون ما درناش ليه بوطون ايماج كاين ايماج بوطون يكون بوطون وايماج في نفس الوقت يمكن اجوتيه غير بوغ فواغ كان هو هذا لا ماشي هذا
bouton image, image bouton, هذا image bouton ونمشيو نديرو نقلبو على navigate image URL pardon. Voilà, عطانا grand نصغروه دونك سي تكون l'image adaptée. دونك إلا كليكيت دو فوا ici غادي يجينا لنا image bouton كليك ودير الكود ديالك بحال كديفلاجو اوكي. Ça dépend ce que vous voulez. Mais je vais le supprimer parce que je suis un peu de donc je suis d'abord le bouton ajouter. Ou l'exécuter, بعدا نشوفوا النتيجة ديال الديزاين كومبلي. غادي نيكزيكوتيو question 3.iSpace. Vous entendez, oui? Oui, monsieur. D'accord, donc tout le CSS اللي ورثناه من باج ماستر هذيك الديف اللي كانت فيها بوردر راديوس ما عطاناش الجراديان نشوفوا المهم نبدا نشوف هذا المشكل ديال الجراديان. هذا البوطون ديكونيكتي فاش نكليكي عليه كتلاحظوا كيدير حساسيه وكيدينا الباج لوغين. واضح الفكره؟ انا كيسيون 3 جات بكاع الكود ديالها اللين فيغ جوجل نكليكي انا كنت درت هذا اللين سيرش كيو ايكال لوغو دانا بحال كيشيرشي السيت لوغ. حنا on va faire les questions 3 questions 2. Le formulaire ديالنا مازال ما مكوديش باقي ما كاين لا كود لا والو. لا بارتي هذه خليناها موديفي لان فيها بلس داكوغ. اللوغو كيتعاود هنايا دونك ما عاودناش هذا الكود دونك كاع لي باج نقولوا مثلا غادي يعتمدوا على هذا الديزاين. نشوف البروبليم ديال ديك الديف اللي ما عطاتناش الكولور. غادي نمشيو لسيت ماستر نمشيو لهاد الديف نمشيو للسورس الجراديان هنا ما عطاناش لي في فولو بوسيبل هنا كنسبقوا الانديكاتور ديال جوجل كروم كيت شوف اريتي شو كيسيون 3 رد بالك من تكون سيليكسيوني سيت ماستر فو با اكزيكوتي و الي توجور لا باج اللي غادي ايديتي من سيت ماستر. ماشي تيريتي بالليتاج اورينتي اوبجي مي il va hériter le code غتورث l'HTML والبارتي ستيج بحال غادي تزيد عليه. Bon, ça donne pas ce qu'on veut. Bien. Top. Ça, on a donné erreur exécuter un site master. Je suis question 3. Actualiser. Ça passe pas. Il y a un problème fait le linéaire gradient. Il y a un problème. C'est que كاين عندنا خدامه في جوجل كروم يعني ماشي كون كانت ما خدامش كون ما يخدمش هذا الكود هذا كان ما كانتش خدامه داكوغ. نقدروا ناخذوا هذه واجده كنا دايره انا شي ايرور هنا ملي كدير كولور نسبه مئويه تولفت عاديه ما عرفتش انا علاش ما عرفتش هو سا مارش انا تري بيان كاع بحال هذه مثلا هي سا مارش جوجل كروم حنا فات كان في جوجل كروم دابا يعني ماما ما عنديش حتى ويب كيت هنا داكوغ. هذيك سيستم بروبرتي سي اس اس لو كان ما يعرفهاش دائما هادشي هاد دي كولور من هنا ما عطاناش الصراحه نسيت شحال اكزيكوتي نشوف دونك نعاود اكزيكوتي من الاول لا كيسيون 3. Voilà. Donc voilà, ça marche. Un dégradé bleu et ainsi de suite. Est-ce que c'est OK? D'accord. Que vous pouvez تقدر تحيد له هذيك البوردور باش يكون بلي تحيد له كاع هاد البوردر تخليه ليبر comme ça. في question 3. Actualisant. Voilà. Donc sans bordure, voilà. Même نقدروا نحيدوا البوردر راديوس ممكن نزيدوا له في الارتفاع مثلا الارتفاع مثلا 50 بيكسل
نزيدو له البوردر راديوس ولا نقصو منها شويه بزاف، نديرو مثلا حنا غير 5 بيكسل في البوردر راديوس. كنتذكر هي سي لو غيون اللي كيكون في هاد لي 4 كوتي، هاد الجناب هنا بحال دابا هذا عنده 4 كوتي. ملي كتقول بوردر راديوس 25 بيكسل فاك كونسيديري واحد الربع ديال السيركل هنا، السيركل هنا والسيركل، واللي تقدر جهه دير فيها لاغوندي وجهه ما ديرش. فوالا داكوغ. هي زدنا في الارتفاع، حيدنا دوك لي بوردور، خلينا يعني طبيعي كوم سا. D'accord, ok. Une autre chose que je vais faire avant de faire le code, c'est بغينا نديرو CSS في هاد لاباج خاص مثلا سيرتو لهاد البوطون. مثلا بغينا نديرو CSS بوتستراب مثلا، فين هو البلاصه اللي غنديرو فيها اللين لينك 10 8 هو الفيشي ديال بوتستراب عندنا فيه كلكو كلاس كي ديجا فيت بور لي بوطون. يسير هاد بوتستراب بور ادابتي لي ديزاين. نجليسي هنايا اوتوماتيكمون غادي يكتب الكود هو لينك 10. وملي غادي نمشي للبوطون ديالي هنايا، باسكو حنا في لاي اس بي كلاس بالسي اس اس ديال لاي اس بي هي السي اس اس كلاس. غنمشيو للسي اس اس كلاس. لاحظوا هنايا عطاني بزاف لي كلاس، منين جابهم من المكتبه. وغير في هاد لاباج كيسيون 3 نسيت ماستر دابا ما تعرفش هي بانني درت كاع هاد اللينك. يعني الا مشينا كيسيون 4 خصك تعاود هاد الخدمه. داكشي علاش مزيان هاد الا كان غادي نديروه بليزيور فوا احسن. هاد الكود كان ممكن نديروه في خطره باش يكون يتورث في مره واحده. نزيدوه ici، نزيدوه هنايا يولي في باج ماستر. في هاد الحاله ما نكونش مضطر نعاودو في لي كيسيون الجايين، صافي مابقاش نديرو هنا وكيبقى الكود هو. دونك نمشيو للديزاين، نمشيو للبوطون، نشوفو واش فيه لي كلاس لي سي اس اس كورسبون. فوالا عطاني نفس القضيه، عطاني ديال سيت ماستر. دونك مثلا جو في ميت مثلا اليرت انفو ici ولا ان بوطون. الا بغينا شي كود ديال البوطون مثلا اكتيف، كاين دي ستيل واجدين هنايا. pouvez mettre مثلا petite recherche par exemple، mettez bouton باش نعرفوا لي كلاس اللي الناس فين. bootstrap مثلا نشوفوا اكزامبل بصح حسب لا فيرسون بيان سور. دونك هنايا ايز bootstrap كيستيون بوطون ستيل. هادو كاملين دي بوطون غير لي ستيل، نقدروا نختاروا حنا شي واحد فيهم. يقول لك كيفاش دير الكلاس اللي غادير هنا غادي تعطيك بريماري سكونداري سكسيس دونجي وورنينغ انفو دارك لايت لينك. ممكن ناخذوا هذه بريماري، كنكوبيها ونمشي هنا. سبيرون تكون نفس لا فيرسيون، سينو الا ما كانش عندك نفس لا فيرسيون يكونوا كاتبين في واحد الفيشي كلاس بريماري وانت ديالك ما فيش. دونك سا مارش بونس سا مارش مزيان كاين. Mais il faut juste نتأكدوا بالفيرسيون باسكو هذا 2015 غيكون بون هنا كوبيرات 2013 فيرسيون 3 وهنا راهم بارل دو لا فيرسيون 5. هوريزمون كو هذا الكود ما مشاش باقي. كذلك ممكن هنايا تشوف بليزيور اكزامبل. هما تقدر تختار مثلا اجوتي مثلا اوتلاين سيكونداري مثلا هذا فرمي سا سيل ديزاين بروبريتي ولا سيل سورس سي اس اس كلاس. هذه غتولي هي كلاس في السي اس اس نفس الطريقه. ندير هنا دو كلاس، كاينه بي تي ان كتعطي واحد ستيل جلوبال ديال البوطون وزائد هاد الكلاس. هادو الا مشينا قلبنا في بوتستراب غنلقاوهم دي كلاس هما واش واضح. قلبنا نلقاو مثلا بوان بي تي ان كيلكو بار. فوالا هو بوان بي تي ان اللي عنده هكا. ولا حنا بغينا نيشان بوحدو بغينا سول. فوالا هو ستيل ديال كلاس بوان بيت بوطون جلوبال. اوكي نوليو هنا نوليو درنا هاد الستيل. نشوفو الستيل شنو غادي يعطينا. دو باليز سيرفر ني با كوريكت. كيسكو جو في نديروش من هنا نخليو هادي. نشوفو الديزاين فوالا ونمشيو بالبروبريتي نمشيو للسي اس اس. هنايا السي اس كلاس نديرو سكوندير كانت دوبل كوت تما زايده. خصو يكون يعرفها عادي، ما عرفاش نضطرو نديرو بوحدو.
Voilà, عطانا ستيل بوتون ici. D'accord? Et vous pouvez تكتفوا بهذاك اللي قبل. نرجع كيف كان. Propriété, bêta imprimerie. Et vous pouvez tester d'autres, les exemples des boutons. Vous pouvez, il y a beaucoup d'exemples de boutons avec des. Ou d'autres choses, des composants CSS pour faire d'autres choses. باش نقسموا la page, باش نديروا beaucoup de. Ok, ça sert هي surtout انك تعطيك دي ديزاين مزيانين وكذلك l'adaptabilité. يعني بحال الا مشينا للتليفون ولا مثلا لا طاي اللي ديجا كدار بالبورسونتاج و اوكي نولي دونك للسيت ديالنا actualiser donc il faut exécuter. هنا كنشوفوا الديزاين جوست مازال ما درنا حتى شي كود. فوالا نشوفوا هاد الديزاين ديال البوطون. لاحظوا البوطون اللي ميم فيه الاوفر بار ديفو هذاك الستيل اللي درنا فيه من كندير اوفر اون شونج شادو بونس شادو ولا الكولور غير بلون. اوكي كنشوفوا هذاك البوطون يبغى سويف كاع اللي درنا لهم بورسونتاج كيسويفيو. ملي كتصغر ليكرون هو الديف اللي عنده 80% دائما كتادابطاو على 80% ماشي مشكل. كما كناش دايرين هذه القضيه وكان يتقطع بحال التكست بوكس ما درناش ليه النسبه مئويه باش يصغر ما يتبعش ليكرون كيبقى بلا طاي كما هو. اسكو سي اوكي وين دونك باسون للكود ماتنون. دونك غنحتاجو شين كونيكسيون على هاد لا باز دوني اللي درنا جيستيون فيليا. كليك على بوطون اجوتي ونبداو في الكود. اول حاجه نديرو هي تراي كاش في حاله الا درتي ايرور ديال الكليك بريمير 100% غادي تقدر توقع فيها. دخل النمره جوج مرات يقول لك راه كاينه ديجا. دونك باش نتفاداو ان لي زيرور يطلعوا هنا. دونك الا وقع شي ايرور نمشيو كاتش اكسبشن. خصنا نبريباريو شي بلاصه فين افيشيو لي زيرور وهاد لوندوا يكون بروغرامابل بالسي شارب. يعني الا بغينا بروغرام ماشي تمشي دير واحد الديف هكا تقول لي غادي ندخل ليها بالسي شارب تقول لي مثلا باليز ديف هنا نقرا. بغيتي باليز ديف جو بونس كاين بانل هي المقابل ديالو وتكتب في وسطو بالكود ولا لابيل سي سبان. اوكي بانل 1 alors هنا pour entrer des valeurs ندخل ajouter des codes مفيش نيشان بوان تكست pas comme les labels parce qu'il يقدر يستقبل des composants de contrôle export focus fond built-in text هنا content تكون شي حاجه content بون ماشي content واخا خليها لي تنشوف هنا ممكن انا نكتب فيه نيشان ولا اجوتي شي باليز HTML ديال لي زيرور نحيدوها حنا غير لابيل. نمشيو للكيسيون 3 نحيدو هاد البانل نديرو واحد اللابيل هنا لتحت مزيان. هنا اللابيل هاد اللابيل 3 غادي نافيشيو فيه الا كان شي مشكل ديال سيرتو لي باز دوني سي ايكال اكس بوان ميساج. وكذلك باش نقولوا له بيان اجوتي ممكن نديروا له شي لابيل هنا بالنسبه لهاد لابيل بيسكو درنا مكتبه السي اس اس بوتستراب. هنا ممكن كاين عندنا ان لابيل اللي كيعني وورنينغ هو اليرت وورنينغ. سينو هنا ممكن vous pouvez chercher مثلا بوتستراب مثلا وورنينغ لابيل او لا سبان غالبا تكون بالي سبان ولا ديف بحال هادي طلعوا كومسا. وشوازير مثلا هادي ديس از دونجي اليرت. شنو هو السي اس اس ديالها مثلا تقول اليرت اسباس اليرت او دونجي. اليرت هنا كتقصدوا بها كلاس ماشي داكشي ديال جافا سكريبت. واش فهموا كلاس هادي زائد هاد ستيل ديال هادي زائد ستيل ديال دونجي
اوكي طلعت كومسا داكوغ. ما نديروش التكست فيها في الاول حتى يكون عندنا شي ايرور بعدا ماشي باش تبقاش تبان لنا في ليكرون خاويه داكوغ. Et on va aller vers le code. Donc, là, on fait string. On veut faire quoi? On veut ajouter une filière جديدة. Donc, la chaîne de connexion, préparer la requête SQL. C'est une requête d'insertion. Liée insert into filière. خدموا بلي SQL paramètres si vous voulez. values هنا النمرة نديرو مثلا arobase a والسمية arobase b. Pardon. Puis qu'est-ce qu'on a besoin? Ça nous dire commande execute non query pour faire ça nous importer مكتبة ديال les classes qui accèdent à SQL Server. نديرو بعدا SQL connection account égale new SQL connection importer نديرها بعدا باش importer system.data.sql client اللي تقدر ديرو مانييرمون تكتبو هنا بيديك. دونك تجينا وتكتب system.data.sql client باش يعرف هاد لا كلاس. Là on fait passer la chaîne de connexion. Ouvrons la connexion et fermons la connexion pour après. Et entre les deux, on continue. Donc, SQL commande md égale new SQL commande. Nous avons la requête SQL et la connexion qui est déjà ouverte. Les paramètres add with value si vous voulez. Paramètre.add with value. paramètre الأول هو النمرة ديال الفيليير وهي entier. إذن int خصنا نكونفيرتيو باسكو عندك حتى text box 1. عندنا text box 1 point text. هذه هي text box 1 point text. text box 1 point text هذه تعطيك شانت كاركتير. إلا درت خليتيها بحال هكا شنو كيوقع هنايا؟ إذا كانت النمرة هي واحد كيصدق داير ليها ما بين سامبل بحال هكا من انسيري ويقول لك هذا varchar وتغير انسيري في اونتي. داكوغ دونك داكشي علاش نشوفها ايسي int.parse double.parse إذا كان غيال انسي سويت. اوكي بالنسبة للثاني باد كونفيرسيون هذاك جاي مع مزيان لو نو إلي varchar. دونك insert.add with value arobase b virgule textbox 2 point text. On a ajouté les paramètres. Donc باش نتفاداو SQL injection qu'est-ce qu'on peut faire? cmd.execute non query هي اللي غادي exécuter envoyer هذا الريكويت SQL server avec les valeurs correspondantes. execute non query كترجع لينا واحد العدد الا بغينا نستقبلوه هو العدد ديال لي لين انسيري. داكوغ انسيري ان سول لين في هذه الحاله. ممكن افيشيو دونك ريسبونس بوان رايت ميساج غادي يبان الفوق يبان فوق الماستر ريسبونس بوان رايت افيشي ميساج او si vous voulez spécifier l'endroit من الاحسن درنا لابيل 3 درنا فيها دونجي ممكن نديرو شي بلاصه هنايا ولا ميساج اللي ما فيهمش مشكل نديرو واحد لابيل ايسي ونمشيو نديرو ناخدو بروبريتي نمشيو سي اس اس كلاس نديرو واحد لابيل ديال زعما بالخضر او زعما الامور مزيان. شوف هنا شي لابيل فير warning success. تما success كيفاش غيطلع دواجدي باش ميبقاش عندي مكتوب يطلع بحال هكا. دونك نديرو هنا نذكر بان ملي غيجينيري لا باليز لابيل غتولي سبان وفيها كلاس يساوي alert success.
سي جوست هناك حيت كندوزو دابا بالاي اس بي هاد الخاصيه مقابل. اوكي تاك هي اللابيل. نحيدو لا التكست باش ما تبرزطناش في ليكرون في الاول، باش تبان في الاول لابيل 4 ولا لابيل 5. داكور نمشيو للكود سي شارب مينتنون. كنا في البوطون اجوتي، كنا في الوقيته ديال لاجو. دونك هنا الا وصلنا هنا وما طلع حتى شي ايرور، باسكو الا اي ايرور جات هنايا ديكسيبسيون غادي تجيبنا الكاتش مباشره، يعني ما يوصلش لهنا. دونك الا وصلنا لهاد لا لين سي بيان. جو بو فيغ لابيل 4 لابيل 4 بوان تكست تيغال لين ولا نديرو ان، نبداو بان. هذاك ان ماشي ضروري، لين اجوتي وصافي. انا نزيدو بغيت تزيدو une seule ligne, une ligne a été ajoutée avec succès. نتفادى لي اكسون باسكو هازو اكسون خصك تعطي المقابل ديالهم، سينو هنا كاين لو ريسك انه ما يتافيشاوش كوم يلفو. لين a été ajoutée a été. D'accord, هنا لا شين دو كونيكسيون خاصنا لا شين دو كونيكسيون. دونك نقدر نزيد غير من هنا ندير كونيكسيون باز دوني. ندير راسي بحال غنتكونيكتا لهاديك جيست كليون السيرفر. دونك السميه ماشي لوكال، يعني عنده السميه محدده هنايا. نمشيو نديرو في الكود، كل واحد يدير السيرفر ديالو هنا. نمشيو كيشيرشي على لي سيرفر لي سون اون كور ديكزيكسيون. تبعين بعدا كاينين ماشي ناعسين ياك. وي ندير مسيو. لابيل، نعاود ندير لابيل واقيلا 23 بيرسون. غندير لابيل بلاتي واقيلا لا ديجا راه كاين عندنا حكا لا ليست دي بريزون تيليشارجي بعدا اللي دخلوا قبيله. لا ليست ديال اوجوردي سي 25/02/2022 دي تبلوك هنايا. Voilà. N'essayez pas de faire actualiser parce que sinon غتما يدور يقلب. اوكي هنا غنختار جيست كليون باش ندير لاشين، سينو نكتبها مانيالمون جيستيون فيليير صافي افونسي. انا بغيت غير ناخد لاشين. ها هي داتا سورس ولا سيرفر ايكال كي كيكتب سيرفر. اوكي نجي هنا ندير داتا سورس. هذا الرمز هذا السامبول كيخلق مشكل. سي ان سامبول représente du texte sous forme d'une série de caractères Unicode. Donc خصنا ديما نديبليكيو كوم سا باش يعرف بان سلاش اونت سلاش سي با ان راه غنستنى اونت سلاش ان ولا شي حاجه، ولا كما قلنا تسبق اروباس حتى هو حل وديزاكتيفي هاد لي كاركتير اللي كانوا بزاف بيان سور باش ما تبقاش كل مره. داكوغ اوكي اكزيكوتون. دونك السيت ماستر هادي اللي وجدنا راه لي كيسيون سويفونت غادي صالحين باش تورث منهم. غتاخد حتى هاد الكيسيون 4 تكون بحالها. هذا لا هذا يكون سيباري، يكون utiliser contre utilisateur. وهنا يحتاج نقدروا نديرو ويب ماستر نزيدو contre utilisateur في الوسط افيشي دون زين ريفيو تو الفيليير حتى نقدروا نديروها باج ماستر ومن بعد نجمعوا كلشي في سيت. دونك فين اكزيكوتا فوالا بقاو شادين البلاص. يمكن
ندوى لي كاشي في الاول عاد نبينهم. المهم انا غادي نحاول دابا ناجوتي فيليير تي دي ديجا كاينه كنبروفوكي ليرور هذوك اجوتي دونك هادي كامله جات من هنا. كاين بروبليم ديال الديزاين كنشوف ديال لا طاي دو ليكرون المهم هي لاحظوا من دخلت واحد باسكو واحد ديجا كاين في الفيليير ديجا كاين عندي في الفيليير ici فوالا ديجا كاين غادي ما يقبلوش ما يدوزوش اوكي. كذلك الا قلت له جوج هو ديما يقول لك فيولاسيون دو كونترانت بريميري كي اوكي يعني عطاني ليرور ديال باز دوني. سينو نقدروا نديروا ميساج هنايا سامبل نقول له il y a une erreur SQL ولا اوتر اوكي. ولا خصنا حنا نمشيو نفيريفيو بان هاد الجوج ديجا كاين نقول له لو دو اكزيست ديجا. هنا يدخل كودي داكوغ يعني خصك تمشي تشوف هاد الجوج واش كاين عاد تولي تقول له لا راه كاين بلا ما تاجوت. بالنسبه دابا حنا بغينا ندخلو فيليير اللي باقي ما كايناش دونك 4 مثلا الشعبه سميتها مثلا تكنيسيان مثلا ولا تي دو تكنيسيان باغ اكزومبل ار ام مثلا تي ار ام اجوتي فيليير دونك اون لين a été ajoutée avec succès d'accord. شنو نفيريفيو هنايا سون اكتواليزي هاد شوفوا هاهي تزاد 4 اوكي سا مارش. هنا ما درناش لي كونترول دو فاليداتور سينو هنا مشكل من ما ديرش كونترول ديالو شنو يوقع غادي نمشيو بنول نول عندك اروباس او اروباس بي ديالك غادي نمشيو نول كاين احتمال تطلع اكسبشن فيديو هاد لو فورما دو لاشين كود. اوروزمون كو درنا تريكاج دونك راه تبلونطانا حيت ما يمكنش دير فيد دير انسيرت انتو في جوج لي بريمير في هكا. هو قال لو فورما دو لاشين هو بغا يقول لك زعما راه اوبليغاتوار. اسكو سي اوكي نو. بقى المشكل ديال هاد ليكرون هاد الارتفاع ديال هاد لي لابيل خارج كبير بزاف كومون. المهم بعدا كوميم عندنا ان ديزاين. اسكو سي اوكي. هاد لا كيسيون 3 بغينا نبقاو ندخلو ليها من هنا نزيدها في المنيو ديالنا ديال نرجع للسيت ماستر الاول هاد لا زون ايسي نخليو هاد ديكونيكتي ايسي جات هنا بالضبط. غنمشي راه ديجا عندي لا كيسيون 3 نخليوها بالاسم ديالها كيسيون 3 لا باج كيسيون 3 باش نمشي اكزيكوتيها باللين فوالا ادابتي اللين هنايا دونك اون با فيغ هنا كيسيون باللي هذا لينا اشرف نقول له ماشي جوست كيسيون 3 ولا بحال ولا اجوتي فيليير هنا تقدر تكون لين سميتو اجوتي فيليير كيسيون غير في حيت هاد ليكزارسيس في الواقع تكون لنا اسم واضح وكلير يمشي يدينا لا كيسيون 3 لا باغي اجوتي فيليير فاش نولي هنايا اكزيكوتي بيان سور كيسيون 3 حنا ديجا فيها ولكن غادي نشوفوا من غادي يولي عندك الموني كبير غادي تبقى تنتقل من كيسيون 3 كيسيون 4 انسي دو سويت كل مره تمشي من بلاصه لبلاصه يكون مزيان عندك الموني حداك. داكوغ هو ممكن نديروه في الديزاين حتى هو نديرو شي ستيل انسي دو سويت دونك اجوتي فيليير دونك الا كليكيت غيمشي يدينا كيسيون 3 داكوغ. اسكو سي اوكي. دخلنا 4 ديجا عندي يقول لك هنا ديجا دير 5 مثلا فيليير سميتها تي اس سي ام لا شنو درت اونطري حقاش راني مكليك على ديكونيكتي وقع المشكل نديرو اجوتي اون لين ايتي اجوتي بي افيك سوكسي اكتواليزي هنا هي درت داكا سي اوكي. داكا واش واضح شنو درنا باج ماستر ودرنا لاجو دين فيليير ولا باج اجو فيليير كتستعمل لا باج ماستر. كان ممكن السؤال يقول لك غير في مثلا ما يطلبش لك باج ماستر بحال كيسيون 3 تكون غير باج عاديه ولكن انا زدتها هنا توت لي كيسيون سويفونت ابار لا كيسيون 5 vont utiliser cette page master. D'accord. Est-ce que c'est OK? Oui, monsieur. D'accord, on va faire une pause. نصليو ومن بعد نوليو مثلا نديرو واحد 15 مينوت. داكوغ. D'accord, monsieur. دونك انا غادي تبع معايا دابا داك الفيديو الاول اللي درنا ما فيه والو هذاك الشيء اللي سجلنا في الاول
ما فيش شي حاجه يعني يلاه بغيت ندير الباز دوني وتبلوك هذاك الشيء. هذا اللي غادي يكون ركبته يعني اريتي لونجسترومون